أي دولة تملك أطول ساحل على البحر الأبيض المتوسط؟ قد تظن أن الإجابة واضحة، لكنها ليست كذلك. من شواطئ المغرب إلى سواحل تركيا واليونان، سنرتب الدول المتوسطية حسب طول سواحلها بالاعتماد على بيانات منظمة الأغذية والزراعة للأمم المتحدة. هو المركز الأول قد يفاجئك. في المرتبة 20 ساحل دولة البوسنة والهرسك، وتملك البوسنة والهرسك منفذا بحريا ضيقا على البحر المتوسط، يتمركز حول مدينة نيوم، طوله فقط 20 كيلومترا. والمرتبة 19 ساحل سلوفينيا، يمتد على طول 46 كيلومترا، فهو ساحل قصير جدا، لكنه يضم مدنا وموانئ تاريخية مهمة، أبرزها مدينة كوبر ومدينة بيران. وفي المرتبة 18 ساحل دولة سوريا، يمتد الساحل السوري لحوالي 183 كيلومترا، وتبرز فيه مدن ساحلية عريقة مثل مدينة اللاذقية ومدينة طرابلس. وفي المرتبة 17 ساحل دولة مالطا. مالطا دولة جزرية بالكامل تقريبا، ولذلك فإن سواحلها تحيط بجزر صغيرة تقع في قلب البحر الأبيض المتوسط، بمجموع مسافة تقارب 197 كيلومترا. وفي المرتبة 16 دولة فلسطين، يمتد ساحل فلسطين على البحر الأبيض المتوسط بطول يقارب 246 كيلومترا، وتتركز عليه معظم المدن الساحلية الرئيسية. وفي المرتبة 15 ساحل الجبل الأسود. رغم صغر مساحة دولة الجبل الأسود، إلا أن ساحلها الذي يبلغ طوله 293 كيلومترا يتميز بتعرجات وخلجان عميقة، ويعد خليج كوتور أشهر معالمه السياحية. وفي المركز 14 ساحل لبنان، إنه شريط ضيق بين البحر المتوسط والجبال بطول 294 كيلومترا، وعلى امتداده تقع مدن تاريخية مثل بيروت، طرابلس، صيدا وصور. وفي المركز 13 ساحل ألبانيا. طول ساحل دولة ألبانيا يصل إلى 427 كيلومترا، بالجمع بين ساحل البحر الأدرياتيكي في الشمال والبحر الإيوني في الجنوب، وهما تسميات بحار إقليمية تقع ضمن البحر الأبيض المتوسط، ما يمنحها تنوعا ساحليا واضحا. وفي المركز 12 ساحل دولة المغرب. يملك المغرب ساحلا متوسطيا يمتد من مضيق جبل طارق غربا إلى حدود الجزائر شرقا بطول 512 كيلومترا، وتوجد عليه أحد أجمل الشواطئ والمحمية الطبيعية في المغرب. وفي المركز 11 ساحل جزيرة قبرص. قبرص جزيرة تقع في شرق المتوسط، ولذلك فإن ساحلها يحيط بها تقريبا بطول يقارب 796 كيلومترا، مع كثرة الرؤوس والخلجان البحرية. وفي المركز 10 ساحل مصر. يمتد الساحل المصري في الجزء الجنوبي الشرقي من البحر الأبيض المتوسط بطول 1050 كيلومترا، تشكل دلتا النيل أحد أبرز معالمه الجغرافية. وفي المركز 9 ساحل الجزائر. يمتد الساحل الجزائري على شمال البلاد بطول 1280 كيلومترا، وتتميز أجزاء كبيرة منه بوجود العديد من الخلجان والرؤوس الساحلية، وعليه تطل أهم المدن مثل العاصمة الجزائر ومدينة وهران وعنابة. وفي المركز 8 ساحل دولة تونس. تملك تونس ساحلا متنوعا جدا بطول 1298 كيلومترا، مشكل من سواحل شمالية صخرية إلى الخلجان والجزر والسواحل الرملية في الشرق والجنوب. أما المركز السابع فهو من نصيب ساحل دولة فرنسا. الساحل الفرنسي المتوسطي يشمل منطقة الريفيرا الفرنسية وجزيرة كورسيكا بطول يصل إلى 1703 كيلومترات، ما يضيف تنوعا كبيرا إلى طول الساحل الفرنسي الجنوبي. وفي المركز السادس ساحل دولة ليبيا.
يمتد الساحل الليبي لمسافة طويلة جدا على جنوب البحر الأبيض المتوسط، وهو في أجزاء كبيرة منه منخفض ومستقيم نسبيا مقارنة بسواحل دول أخرى كثيرة التعرج، وتوجد عليه أهم مدن ليبيا مثل العاصمة طرابلس ومدينة بنغازي. وفي المركز الخامس ساحل دولة إسبانيا. يمتد الساحل الإسباني المتوسطي من منطقة كاتالونيا حتى الأندلس، وتضاف إليه سواحل جزر البليار ذات الطبيعة الجزرية المميزة بمجموع طول يصل إلى 2372 كيلومترا. وفي المركز الرابع ساحل تركيا. هنا نقفز قفزة كبيرة في الأرقام، فالساحل التركي المتوسطي شديد التنوع، وتنتشر على امتداده الخلجان والخلجان الصغيرة والجزر والرؤوس الصخرية بامتداد يصل إلى 5119 كيلومترا. أما المركز الثالث فهي أحد مفاجآت هذا الترتيب، إنها دولة كرواتيا بطول سواحل يصل إلى 6168 كيلومترا، إذ أن كرواتيا تتفوق على تركيا وإسبانيا وليبيا في هذا الترتيب، والسبب الرئيسي هو طبيعة ساحلها الشديد التعرج وكثرة الجزر والأرخبيلات. أما المركز الثاني فهو لإيطاليا بطول ساحل يصل إلى 7600 كيلومتر على شكل شبه جزيرة تشكل خريطة إيطاليا إلى جانب جزرها الكبرى مثل صقلية وسردينا. أما المركز الأول فهو ساحل دولة اليونان، وهنا المفاجآت الكبرى. اليونان هي صاحبة أطول ساحل على البحر الأبيض المتوسط وفق هذه البيانات، والسبب الأساسي هو آلاف الجزر والأرخبيلات والتعرجات الساحلية التي تضاعف طول خط الساحل، إذ أن اليونان تتشكل من 10,000 جزيرة إلى جانب الساحل الرئيسي المليء بالخلجان والرؤوس البحرية بامتداد يصل إلى 13676 كيلومترا. وهكذا من ساحل البوسنة والهرسك القصير جدا إلى الساحل اليوناني الهائل، اكتشفنا أن أطول ساحل يعتمد فقط على مساحة الدولة، بل أيضا على شكلها وعدد جزرها ومدى تعرج حدودها البحرية. فطول الساحل لا يرتبط بالضرورة بمساحة الدولة، فكلما كان الساحل أكثر تعرجا وكلما زاد عدد الخلجان والجزر زاد طول الخط الساحلي بشكل كبير. وهذا يفسر كيف وصلت اليونان إلى أكثر من 13 ألف كيلومترا من السواحل، رغم أن مساحتها أصغر بكثير من دول متوسطية أخرى. بمعنى آخر، نحن لا نقيس فقط حجم الدولة، بل نقيس مدى تعقيد حدودها مع البحر. وفي النهاية يكشف لنا هذا الترتيب أن البحر الأبيض المتوسط لا يجمع دولا متجاورة فحسب، بل يجمع سواحل تختلف بشكل هائل في طولها وشكلها وطبيعتها. إذا أعجبتك هذه الرحلة بين السواحل المتوسط، لا تنسى الاشتراك في القناة ومتابعة باقي الحلقات ومشاركة هذه الحلقة مع أصدقائكم ومعارفكم.